بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا وكفوف، وان شاء الله ما نحفظوا يروينا صلى عليه حضار. واش راكم خياتي، واش راكم بنياتي؟ ان شاء الله يا ربي يلقاكم الفيديو هذا نتاعي بخير على خير، ويلقاكم صحاح ومتهنيين، وربي يهنيكم ويهنينا. وين ما شفتوا الفيديو هذا نتاعي، صحة فطوركم ولا صحة سحوركم، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اليوم حنوناتي جيتكم بوصفة واحدة أخرى اللي هي وصفة المعمول، كما يقولها كما حنا إخواننا المشارقة، ولا المهم كاطو نتاع الغرس. حنا نقولوا كاطو نتاع الغرس، لأن حنونتي يعني نوزن لك في المقادير. لأن جبت كيلو فرينة وجبت 500 غرام نتاع إدام كما نقولوا، درت نص سمن ونص مارغرين. لأن حنونتي جبت البلارة هذيك نخلط فيها المقادير هذو اللي هي كاس إلا زوج صباع كما نقولوا نتاع سكر أرطب، اسمها الخليط هذا اللي راح نلم به العجينة نتاعنا أو الفرينة نتاعنا. لأن قلنا درت كاس غير ربع، plutôt كاس غير زوج صباع نتاع سكر أرطب، زدت له بيضة. ولا هنا هذا ما الزهر ودفيته شوية، ما الزهر حنوتي حتى هو نفس الكيلة، كاس غير زوج صباع ودرنا بيضة قلنا. من بعد حنوتي واش نزيدو لهنا؟ قالت normalement ندير السوائل الساعة ومن بعد ندير النواشف، الله المستعان. المهم انا خلطت لهنا، ما نساوش حنوتي الرشه نتاع الملح اللي تعديل الذوق كيما نقولوا، وخاصة كي عاد درنا الفرينة السما كيلو لازم نديروا رشه لا باس بها. لان حنوتي انا درت من لهنا في البلاره كيما حنا باش يتخلطوا مليح. من بعد لهنا حنوتي لهنا زدت 3 مغارف نتاع غبرة، الحليب تاع غبرة، هذه السما نتاع ال dessert، السما لهنا كما يقولوا الحليب هذا نتاع غبرة السما يخلي المعمول تاعنا يطيب كما نقولوا، يطيب حميمر ويجي ثاني بنين. السما هذه هي كما حنا هذه هي الطريقة، على اساس درنا لحظة. المهم حنا درك المهم خلينا هذيك البلاره كيما حنا او السوائل هذوك هكذا على جهة. جبنا قلنا لهنا كيلو نتاع فرينه وجبنا 500 غرام ممزوجه كيما نقولوا بالمارغرين والسمن. المهم حنوتي اذا كان بغيتي ديري سمن وحده ولا مارغرين وحده، المهم الواجد من الموجود اللي عندك. المهم انا درت 500 غرام بين المارغرين والسمن. اكيد لو كان ديري بالسمن اللي راح يجي احسن. وبعد حنوتي روحي جيبي السوائل هذوك كيما حنا اللي خلطناهم مع بعض، لمي بهم العجينة تاعك على الاول هكذا، بالك تقولي راهي تجيك مبلوله، بصح مجرد تخليها هكذا شوية ترتاح. خلينا نعرفوا تسمى العجينة نتاع المعمول. سميحوكم هي العجينة نتاع المعمول ولا كاطو النقاش، تسمى العجينة نتاعهم لازم تركح شوية. لهنا المهم انا ما تعجنيهاش، مجرد نلموها تلمان كيما حنا ما نعجنوهاش باش ما توليناش élastiquée. بطبيعة الحال انا les astuces هذو نهضرها للمبتدئات. شوفي لهنا بعد ما ارتحت تشربت هذوك السوائل، دوك حنوتي لهنا راح نوزن. المهم وزني على حسب ال moule اللي راح ديري فيه. انا لهنا ال moule اللي راح ندير فيه وزنت الكويره، normalement 18، plutôt درتها 30 والغرس درتو 15. normalement هذا هو القياس لما تدخش. المهم انت حنونتي وزني على ال moule اللي راح ديري، اللي راح ديري فيه. للامانة على الاول كنت راح نديرو تسمى نتاع النقاش كيما حنا، بصح للامانة خير قلت لكم ديما راني تسمى شوية عيانه ما نقدرش ندير الحوايج هذو اللي يطوروا، من الاول وليت رحت درتو هذا بالطابع هذا وخلاص. المهم حنوناتي قبل ما نمشيو في الفيديو ديما نقول لكم حنوناتي ما نساوش اخواننا العرب بالدعاء، وما تنساوناش برحمة للوالدين، المتتبعات الوفيات ما ينساوناش ب j'aime و commentaire زين كيما هما، واللي دخلوا جديد مرحبا به ما ينساوناش ب abonner. فضلا وليس امرا تفرجوا حنوناتي الفيديو للاخر باش تعم الفائدة ويوصل العدد كبير من المشاهدين. المهم حنوناتي انا لهنا درت كيما حنا زوج اشكال، درت هذا نتاع القلب وهذاك نتاع المعمول، هذو des moules كيما حنا قدم، تسمى لازم نرجعوا ليهم حنا، ماشي ديما لازم نشريو جديد، نشريو جديد. تسمى كي هذاك اللي قالك الجديد القديم حبو، جديد حبو والقديم لا تفرط فيه. تسمى انا اليوم المعمول هذا درتو ب les moules هذا، تسمى القدم. هاني لهنا وين تسمى درت نص هكذا ونص هكذا، وهذوك الحبيبتين تاع حفيد تحية حتى هي قالت لها عطاني انا نخدم. ها وين طاب لنا المعمول تاعنا. المهم هو normalement يطيب يعني ابيض في ابيض كيما حنا، ما يروحش الاحمرار هذا، انا يعني سهيت عليه شوية. المهم حناتي هذا هو المعمول اللي درناه، جا يعني مهشيش كيما هو حنا وجا بنين ما شاء الله، لانه الغرسه اللي تسمى ما نعتلهمش كيفاه خدمته. درت فيه الجلجلانيه وخدمته كيما نخدمو نتاع المقرود، جلجلانيه وما الزهر وشوية سمن. المهم هذا هو المعمول اللي درناه. ختام الفيديو، صلوا على رسول الانام والسلام.